الدر المختار من قصائد الصوفية الأبرار، إعداد وتقديم الشيخ محمد ديب شرف. قم يا نديمي فهذا الحب يسقيني خمرا به طاب سكري قبل تكويني، لقد سقاني فأحياني وحيرني وغبت ما بين تلويني وتمكيني، لما حباني بها صهباء صافية عددت في القوم من زهر السلاطين، أخذتها ويد الإقبال ترفعها إرثا صريحا عن الغر الميامين، حتى جلاها أبو العباس أحمد في كأس ترقرق من آيات ياسين، لها رجال بصدق الحال تشربها يوم الحروب تراهم كالشواهين، جد الرفاعي للسادات روقها تجلى معرفة من غير تنوين، بعزمه وبصدق النائبين له دارت من المغرب الأقصى إلى الصين، الجد أوصى بها تحمى بخاتمها محجوبة عن قليل العقل والدين، يحيا بها الميت إن دارت بحانتها على أولي الحق في بيض الفناجين، تسقى لعبد بحفظ العهد متصف مطهر القلب مأمون على السين، تسقى لعبد طريق الشرع مذهبه منزه القصد عن خبط الأفانين، تسقى لعبد بذكر الله ذي وله ولم يغب عن رسول الله في حين. أنا الفتى أحمد الصياد فزت بها من بعد سحق عظامي في الهواوين، لما شربت بفضل الله رائقها مزجت بالشرع تمكيني وتلويني، وقام داعي المنى للدست يخطبني وهاتف الحق عن قرب يناجيني، وما تأخرت يوم الجمع عن أدب إلا وأضحى حبيب القلب يدنيني، الحمد لله والاني فأيدني، وأين عزمي لولا أن يواليني، سر يا أخ الصدق ولا تكسل بخدمته وكن به ملكا في زي مسكيني، خل المعابد للأطراف تسكنها وانهض بعزم الذي سواك من طيني. الدر المختار من قصائد الصوفية الأبرار، إعداد وتقديم الشيخ محمد ديب شرف.